بعد 4 السوايع الاخوان من الانتظار باش ناخذ ولو ticket وحده في مباراة المنتخب المغربي في الافتتاح، لقيناهم تيكيات طاروا، ولو ticket وحده في هذه المرحلة الثانية الاخوان. مباراة افتتاح المغرب جزر القمر ابتداء من 150 درهم مشات. 4 السوايع وحنا كنتسناو. اجي نشوفوا مباراة المنتخب المغربي مع مالي، المباراة الثانية. المباراة الثانية او ابتداء من 100 درهم الفوق، حتى هي مشات. ما عرفناش هاد الناس هادو كيفاش كيديروا لهاد التيكيات، كيفاش كيديروا هاد التيكيات باش كيزربوا عليهم دقة واحدة. نجي نشوفوا المباراة الثالثة، المباراة الثالثة مع زامبيا ابتداء عودة إلى المنزل. هذا المنتج غير متوفر حاليا، تما مشات طارت، رجع للمنزل. عفوا، كاع التيكيت الاخوان طاروا. كيفاش هادشي زعما؟ انتو اجي نشوفوا مثلا عندنا هنا جنوب افريقيا وزيمبابوي، ها هي مفتوحة مفتوحة. تونس تنزانيا عندهم الحق يشريو. حنا اللي ما عرفناش هاد المغاربة هذا كيفاش كيديروا هاد التيكيات هادو، كيزربوا عليهم دقه واحده. اجي نشوفوا بوركينا فاسو والجزائر. حتى الجزائر شراو بزاف الاخوان. المنتخب الجزائري جايين بالكثرة للمغرب، مرحبا بهم، ما يديروش على المشاكل. نمشيو النهايات، النهايات من دور 16، النهايات، النهائي في الرباط دور 16 مركب مولاي عبد الله ابتداء من 150 درهم مشى. catégorie 1، 2، 3، كلشي تباع. واو واو، واش هاد العجب هذا مع هاد. نمشيو لربع النهاية، ربع النهاية في الرباط. هادشي إلا بقى المنتخب المغربي في المركز الأول في مباريات المجموعات راه غادي يلعب في الرباط، أما إلا جا في المركز الثاني راه يبقى يلعب في طنجة ولا في كازا ولا ما عرفت فين. الربع حتى هي مشات تباعت طارت. نشوفو النصف.